نماذج من تحريف الشيعة لكتاب الله تبارك وتعالى. قال تعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. خرج علينا كالعادة معمم الشيعة وقالوا هذه الآية بها خطأ عياذا بالله، وقالوا أن الآية الصحيحة إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل محمد على العالمين، ولكن الصحابة حذفوا آل محمد ووضعوا آل عمران عياذا بالله. نشاهد هذه الكفريات. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، بحسب قراءة أهل البيت إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل محمد على العالمين، فقد بدلوا اسم آل محمد بآل عمران. يقول تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، فالذي تعهد بحفظ هذا الكتاب هو الله سبحانه وتعالى. ونحن نقول إن كان في الآية آل محمد، لماذا لم يقرأ بها علي رضي الله عنه في خلافته؟ فما هي إلا كفر جديد وخرافة جديدة اخترعها علماء الشيعة.